يهودي هاجروا إلى إسرائيل، والجنسية المغربية لا تسقط وإن هاجر اليهود إلى إسرائيل، لكن في البعض منهم، من ضمنهم حضرتك، متمسكين بالمغرب ووجودكم هنا في المغرب. ما فكرت تهاجري؟ انا ما عمر نهائيا هاد المسالة ما ذكرت فيها. ما خطرت على بالك؟ ابدا. شوف لالا، انا المغرب عطاني كل شيء. الحمد لله، كبرنا، جدودي مدفونين هنايا، كبرت هنا، تزوجت هنا، جوجت وليداتي، زوجي تكون كطبيب ودرنا la situation ديالنا وعايشين بخير وعلى خير. واللي اكثر اللي نبغي نوضح لك اكثر وهي دابا انا ما عندي نهائيا حتى شي واحد من العائلة ديالي. ما في حد هاجر؟ والو. ما عندي لا خويا لا اختي، والديا توفاو، خوتي ما ساكنينش هنا، وليداتي عايشين في فرنسا وكيمشيو ويجيو. ولكن انا كنحس عندي واحد العائلة كبيرة، حيت عندي الاصدقاء ديالي. ماشي اصدقاء، هما خوتي. باش نوريك باش العلاقات بين زعما اليهود ديال اسرائيل والمغرب كانت ديما، واخا ما دايراش بواحد الطريقة رسمية. كان اللي كان عندنا واحد المتحف اليهودي المغربي في الدار البيضاء اللي مكلفة به هي مسلمة.